السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا مزيانين بخير وعلى خير ان شاء الله. يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. معكم مريم من قناه شامل متنوعه لعشاق التاكوس. اليوم جبت لكم التاكوس ميكس جداد وكفته. خليكم معايا في المقادير وطريقه التحضير. هنايا في الطنجره عملت طريفات جداد مع شي حاجه زيت الزيتون وزيت المائده. غنعمل عليهم واحد العصير د الليمونه باش كتجي ديك اللحيمه د جداد فتيه. عندي واحد ملاحظه، تقدروا تعملوا طريفه دجاج سديره او تعملوا نص صدر ونص فخيطات مقطعين. من بعد ما كنكونوا قبل غسلناهم مزيان بالملاح والخل والليمون وسكينجبير وقطرناهم مزيان، وديك الساعه كنطيبوهم. هنا ماشي ضروري اننا نعملوا لهم الاقامه ونخليوها في الاقامه مثلا ساعه ولا ساعتين، كطيب مع الاقامه ديالها كتجي لذيذه. نتمنى تجربوها. كما عملت لهم واحد الليمونه غنعمل لهم مليحه، معلقه صغيره د العطريه د الجداد، غنزيد عليها بابريكا، غنزيد عليها اليبزار او فلفل اسود. المقادير كاملين غنخليها لكم مكتوب في صندوق الوصف. سكينجبير، كنكثروا سكينجبير حيت كيلذذ. وغادي نستعملوا ثوم بودره، وغنقليو ديك اللحيمه مزيان في ديك الاقامه. ما كنزيدوش الماء لان ديك الطريفات د اللحيمه غيطلقوا لنا الماء، غنخليهم يطيبوا على عافيه مهيله باش ما يتحرقوناش. غادي نشحروها مزيان مع ديك الاقامه ونخليوها كطيب. ملي كطيب كنزولوا ديك اللحيمه، كنخليو ديك المريقه تما، كنزيدوا عليهم واحد بصيله مشلده ستيتوا اولا محكوكه. وغادي نزيد كفته، الكفته اللي حبيتو، نتوما وعينكم ميزانكم مع الكفته، كذلك مع الجداد. رانا هنايا كنا غير انا وماما، عليها اكتفيت بهذا القدر هذا. غنزيد عليها بابريكا، شي حاجه الكيمون، شي حاجه القزبر مطحون، شي حاجه اليبزار مليحه بطبيعه الحال باش كنعدلوا المذاق. صافي. وغادي نحركو مزيان المقادير ديالنا مع ديك الكفيته ونخليوها حتى هي كطيب، على خاطر كفيته دغيا كطيب حتى هي. وملي كطيب عاود كنعملوها على جنب في الطبيسل. هنايا الكفته ديالي كما كتشوفوا طابت. هنا غنقطع الجدد لان الجدد ما نخليهمش هيداك، خصنا نقطعوهم فتيوتات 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 باش كنحسوا بالمذاق ديال الطاكوس. نقطعوهم طريفات صافي. وديك الساعه موراها مباشره كنقليو الفريت وكنبداو كنلويو في الطاكوس ديالنا عادي جدا. انا الطاكوس ديالي غنعملهم بساطين، لا انا ولا اللي معايا كيبغيوهم فيهم لا كورنيشون ولا حتى شي حاجه، حيت كل واحد شنو كيبغي يزيد شنو كيبغي يخلي، كل واحد الذوق ديالو. وبالنسبه لاصوص انا هنايا استعملت، كاين اللي عملت فيهم لاصوص الجيريان وكاين اللي عملت فيهم لاصوص اندلس. نتوما والاختيار ديالكم، تقدروا تعملوا لاصوص الجيريان، اندلس، مايونيز، تزيدوا اللي بغيتو. ما تزيدوش شي حاجه ماشي مرغوبه فيها، اللي حبيتو. كيبقى هنا الاختيار ديالكم. غنلويهم، غنزيد لهم غير الفريت وغنلويهم وغنعملو في المقله عادي. انا ما عنديش مقله بانيني وما غنستعملهاش، غنعدلوهم عادي هكا. نلويوهم الساعه اللي ناكلوهم، يعني الساعه اللي غناكلوهم. انا هنايا استعملت الخبز د الطاكوس يعني تجيكم اللون ديالها في شكل الخبز د الزرع، ما استعملتش الخبز اللي كتجي عاديه. صافي. وغنبدا نكمل كلشي ديالي وغنطيبهم كيجيو لذاذين صراحه الله.
ما تشبعوش منهم مع ديك الاقامه. يا سلام، نتمنى يعجبكم الفيديو وتحضروا هاد الوصفه لوليداتكم ونعائلتكم. ما تنسونيش من اللايك ديالكم، واللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك، وخليكم فيديو جديد. مع السلامه.